طيب وانت داخل تتفرج على فيلم فيوريوسا لازم تحط في بالك نقطة مهمة جدا علشان تستمتع بالفيلم بأفضل شكل ممكن، وهي انه حاول ما تقارنش الفيلم بماد ماكس فيوري رود لانها في المقام الاول مقارنة ظالمة جدا واكيد هتكون لصالح فيوري رود، وثانيا ان فيوريوسا حقيقي فيلم حلو ويستحق فرصة. بلاش تطويل اكتر من كده وخلينا في الفيديو ده نتكلم عن فيلم الاكشن والاثارة فيوريوسا. فلو مهتم الاول اهلا بيك، انا محمود ويلا بينا نبدأ الفيديو النهارده. طبعا زي ما ظاهر من اسم الفيلم فيوريوسا هو فيلم جديد من افلام سلسله ماد ماكس واللي من كتابه واخراج الاسترالي جورج ميلر، واللي كانت عباره عن ثلاثيه بدات سنه 1979 وانتهت سنه 1985 وكانت من بطوله ميل جيبسون. بعد كده رجع جورج ميلر يعمل فيلم تاني في سنه 2015 بتدور احداثه في نفس العالم وهو فيلم ماد ماكس فيوري رود، واللي كان من بطوله توم هاردي تشارليز ثيرون ونيكولاس هولت، واللي يعتبر بالنسبه لكتير من الناس وبالنسبه لي اكيد فيلم الاكشن الافضل في التاريخ. وعموما احداث السلسله بتدور بعد مرور اعوام على حرب بين البشر على الوقود ادت لنهايه العالم، واصبح من تبقوا عايشين حياه قاسيه في مجموعه صحاري ضخمه منعدمه الميه والاكل. واحداث فيلمنا بتبدا لما بيكتشف بعض الافراد من احد الجامعات الموجوده في العالم ده مكان مليان بالخضره والميه، فبينطلقوا للرئيس بتاعهم واللي اسمه دومينتوس لتبليغه، وعشان يثبتوا صدقهم بيخطفوا بنت من اهل المكان ده. البنت ديت هي بطلة قصتنا فيريوسا، واللي بننطلق معاها في رحلة نجاة بعد خطفها ودوافع انتقام بتنمو جواها للصقر لأمها اللي قتلت على ايد بنتها. طيب نيجي للسؤال المهم، هل محتاج اشوف اي افلام من السلسله قبل الفيلم ده؟ الاجابه بكل اسى لا. انت ممكن تروح تشوف الفيلم ده لوحده عادي لانه نوعا ما مش مرتبط باي فيلم من افلام السلسله. طيب ليه بكل اسى؟ لانه سيبك من السلسله كلها اللي ما فيهاش اصلا غير الجزء الثاني اللي قابل للمشاهده، لكن فيلم فيوري رود واحد من اعظم الافلام اللي اتعملت في التاريخ، ومش قادر اقول غير ان اي حد لسه ما شافش الفيلم ده فهو بكل تاكيد ظالم نفسه ومفوت عليه متعه غير محدوده. لكن لو انت لسه ما شفتش فيوري رود فاحب اقول لك انك محظوظ، اجله بقى وشوف فيوريوسا الاول لان احداثه بتحصل قبل احداث فيوري رود، وبعدين ادخل على فيلم ماد ماكس بس بغرض انك ما تظلمش فيلم فيوريوسا بالتوقعات العاليه اللي هتطلع بيها من فيلم فيوري رود. نرجع بقى لنقطة ما تقارنش بفيلم فيوري رود، مع ان ده شيء صعب جدا لان المقارنة بتفرض نفسها من اول لحظة في الفيلم، لكن خلينا نبقى متفقين ان ماد ماكس كان فيلم هدفه الاول والاخير هو خلق رحلة مليانة بالاكشن والاثارة والمواجهات من اول لحظة لحد اخر لحظة. عنده اكيد قصته لكنها في الخلفية ومش واضحة قوي. فيلم فيوريوسا بقى هو القصة بكل منحنياتها اللي بتتدرج بين لحظات الهدوء الدرامية ولحظات المواجهات المثيرة والحماسية. وفيلمنا هادي جدا في كتير من تفاصيله. الكلمة المناسبة بالنسبة لي اللي بحب اوصف فيها فيلم ماد ماكس فيوري رود هو انه فيلم صاخب. فيوريوسا مفتقد لنوع الصخب الموجود في فيلم فيوري رود، وان كان بيعرف يخلق صخب بمعنى خاطئ. بيختار ميلر المرة دي انه يقسم فيلمه ل5 فصول. انطباعك عن الفيلم هيتحدد في الفصل الاول اذا كنت هتكمل باستمتاع ولا هتخرج ناقم وكاره للفيلم، لان معظم هدوء الفيلم بيتجلى في الفصل ده، والهدوء ده مكمل حتى للمواجهات ومشاهد الاكشن ونوعا ما مش بينتهي غير مع بدايه الفصل الثالث واللي فيه المواجهه الافضل بالنسبه لي في الفيلم. وبالنسبه لي كان الهدوء المسيطر على الجو العام ده هو نقطه القوه الاكبر في الفيلم، لانه ببساطه سمح لي ان اخد لفه بين جنبات العالم ده في المقام الاول واللي اتضح انها كبيره جدا، وجورج ميلر بياخد راحته في رسم حدود وجغرافيه العالم وتقسيماته وطريقه حياه البشر فيه. بياخدك في رحله مع تفاصيل الحروب اللي وصلتهم للحاله دي، ايه هي موازين القوة في العالم ده وشكل الموارد اللي بتحدد السيطرة والتحكم هتبقى في ايد مين، وبيعرف يخلق صراعات بين موازين القوة دي وبيسلط الضوء على الضحايا اللي بيقعوا خلال الرحلة. هتلاقي شخصيات مألوفة من فيوري رود وأطراف وشخصيات تانية بيتم ضمها للصراع بأفضل شكل ممكن، وده كله بيحتاج الهدوء اللي بيلزم ميلر بيه فيلمه. هدوء هو في أصله مرثية للحالة اللي وصل ليها العالم اللي أصبح من قسوته وصلابته أشبه بالجحيم، وسكانه اللي مفيش بينهم مكان للضعيف واللي على اختلاف رحلاتهم بتبقى النجاة هي الهدف الأساسي والوحيد ليهم. وبعدين بقى تلاقي نفسك قدام رحلة بطلتنا فيريوسا اللي هي جزء لا يتجزأ من تطور العالم ده. من بعد ما كانت عايشة في رغد وسعادة بين أهلها لقيت نفسها في مواجهة سفاحين وقتلة، أكترهم رأفة بيها بيحاول يقتلها علشان يتغذى عليها، وأكترهم قسوة بيحاول يستغل دمها كمورد للبقاء على قيد الحياة. وفي كل فصل من فصول الفيلم ال5 بنلاقي تفاصيل جديدة بتضاف للشخصية اللي بتتحول يوم عن يوم لشخصية أكتر نضج وبؤس وقسوة وأكتر رغبة في الانتقام.
من غير ما تختلف كتير عن فيوريوسا اللي شفناها في فيوري رود، بالعكس احنا بنشوف اصل كل تفصيله من تفاصيلها، وبالتالي توقع برضو نفس الهدوء والثبات والصبر والتحمل المميز ليها لحد ما توصل لهدفها. وجنب مورتال جو اللي كان الشرير الاساسي في الفيلم اللي فات، بنلاقي نفسنا قدام شخصيه اكثر شرا وجنونا منه، وهو ديمنتوس، واللي ابعد ما يكون عن فكره الشرير السطحي. انت بتكرهه في بعض الاحيان وبتخاف منه في احيان تانية، لكن تفهمك لافعاله ابدا مش بيختفي. وده بيترجم لاداءات تمثيليه رائعه خصوصا من كريس هيمسورث، واللي كنت مقتنع لحد لحظة مشاهدة الفيلم انه ممثل متوسط واتحبس في شخصية ثور ومش هيعرف يطلع منها مرة تانية، لكن هنا بيدينا الدور الاكثر جنونا وروعة في تاريخه. اما بالنسبة لانيا تايلور جوي فاكيد صعب يتم مقارنتها باللي عملته تشارليز ثيرون في شخصية فيريوسا، لكن كمان جوي بتعرف تخلق لنفسها مكان، خصوصا انها ممثلة شاطرة جدا. انا بحب انيا تايلور جوي جدا وبستمتع بادائها عموما ايا كان مستوى الفيلم اللي بتكون فيه. ولازم نشاوت اوت لاليلا براون اللي عملت دور فيريوسا وهي طفلة. واكيد عندنا اخراج جورج ميلر العظيم. يمكن المواجهات ومشاهد الاكشن هنا اقل شويه من فيري روت، لكنها متنفذه بشكل مثالي، وهتحس بالمجهود اللي اتعمل في سبيل انها تطلع بالشكل ده، خصوصا مع المونتاج العظيم اللي موجود في الفيلم، مع تجربه بصريه في معظم اوقاتها رائعه. بيعيبها بس شويه مشاكل في السي جي اي، في بعض الاوقات كنت ببقى شايف ان الممثلين واقفين ورا جرين سكرين عادي، خصوصا في مشاهد النهايه، وده كان بيفصلني شويه عموما، بس ده حاجه ممكن نعديها في سبيل المتعه اللي بيقدمها الفيلم. الخلاصة، ممكن فيلم فيريوسا يسقط في مقارنة مع الجرعة المكثفة من الأكشن والإثارة اللي تقدمه في فيلم ماد ماكس، وإن كان بيظل فيريوسا بيحمل عناصر الفيلم بشكل أكتر تكامل من ماد ماكس من ناحية القصة والأحداث والشخصيات، وأكيد يستحق جدا المشاهدة، وتجربة السينما هتكون خسارة كبيرة تفوتها. وتقييمي لفيلم فيريوسا هو 8.5 من 10. وبس دي كانت كل حاجة عندي النهاردة. لو وصلت لحد هنا شكرا جدا، أتمنى تكونوا استمتعتوا، وشاركوني برأيكم عن الفيلم لو شفتوه، وأكيد تابعوني على فيسبوك وتويتر، هناك بنشر مراجعات مكتوبة للأفلام اللي بشوفها، الروابط كلها تحت الفيديو. أنا محمود، وسلام.